9 اوت 2022. Voilà هذه الهبطة تاع عوينة الفول الفوق ليه la brèche كيما راكم تشوفوا ليه. هذه البلدية تاع عوينة الفول سيدي راشد اللي يسميوها. شوفوا لهنا voilà، شوفوا يعني واش كاين. Voilà منين الدروج اللي يطلعوا rue de Bienfait ويطلعوا لسان جون الفوق. Voilà كل يوم الظاهرة هذه كل يوم يلموا la poubelle الكراطن ويشعلوهم بالطريقة هذه. الدخان هذاك بكل راهو في ال centre-ville، الناس اللي في ديارهم وحالين الضيق وحالين هذيك بكل يتنفسوه، اللي مرض يتنفسوه، اللي voilà. Voilà هذه تعبر على هذه c'est le comportement de certaines personnes يعني centre-ville. Voilà ديما كل يوم سما ما كانش اللي ما يخليهاش تصرا كيما نقولوا صرات اليوم، غدوه ما يخلي غدوه كيف كيف غير غدوه اللي وراه سما عادة يعني، وبكل قابلينها له. شوفوها بالك باللي نظفوا في الحي ولا. Voilà Constantine Maville, page sur Facebook, Constantine Maville, chaîne sur YouTube.